حاب نوجه سلام للشيخ مختار من تونس، نشكره بزاف على abonna معايا. هو متخصص في المازوت ياسر، خاطرش في تونس عندهم المازوت ياسر. شكر خاص للشيخ مختار وعلى النصايح تاعو. وانا من عنابه من الجزائر يا شيخ مختار. والسلام عليكم ورحمة الله.